السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ ربكم الله اللي جاي فيديو جديد من لسه اشترك صلى على النبي. دلوقتي أول ماتش مع صاحبي في التوني. نلعب ماتش ضد ناس عشوائية زي ما انتوا شفتوا من الفيديو. هنلعب ضد ناس عشوائية. طبعا بقالنا حبة مبنعملش عملية نكمل. نخش نشوف أي حاجة. نشوف فين هي اللي معلقة كده معرفش. طولت جدا باين، تستنوا قدم 10 ثواني، قدم 10 ثواني ما تخش خلاص اهي. زي ما قلت لك 10 ثواني دخلت. بقالنا ساعة في الموقف ده. يعني أنا مش فاهم ليه كده بصراحة. دي تشكيلتنا. هو الليدر طبعا. انت تاني هنا ولا ايه؟ شكلنا مطورين. لايك اشتراك وابتدى. كنت قاعد مستني أخش نلعب باقي الماتش. 15 ثانية. 5 4 3 2 1. نخش اهو. دي تشكيلتنا. دي تشكيلتنا. دياز دياز والله استخبار. طبعا نخش على يا لهوي على الغباء. نطلع نخش على تشكيلتنا وتشكيلتهم. معهم هالاند، تشافي، مبابي، ماركينيز. ماشي. تشكيلتهم مش وحشة، تشكيلتهم حلوة يعني. يلا نخش على الماتش. يلا. أول كرة معانا طبعا. التهاني عند فينيسيوس. نجح عند كارلوس تتقطع. رودري يديها لبلينجهام. بلينجهام تتقطع منه. يديها عند لوينت كارلوس عند طبعا عندي. لكن انت تعد بلينجهام تاني ولا واحدة. جول جول جول. نخش هنا نشوف الكورة. معرفش ده هالاند باين. هالاند. تسديدة وتصد مرة تانية. جول التاني. لا احتفل براحتك يا عم. يعني جول مش حلو بصراحة. صلاح في نص الاتنين يديها لوانيجي وتسديدة جول. بس الاتنين كده راح ايه حلاوة. ادي كورة. يا نهار اسود. يا ولد كاسياس يتألق بطريقة غير معتادة بصراحة. خش فينيسيوس عدى من نص اتنين. عدى أول هجمة في الشوط التاني. يعمل باص خطيرة. صلاح دخل جوه حتته. إيان هالاب ضيعتها ازاي. ده فينيسيوس أخد علقة وهو بيعمل البزة. مخدهاش ايه يا عيني. دلوقتي بكنية لينا. يبدأ هجمة خطيرة في نص الملعب عندنا. يجري حلق اقفل. أيوة يا لهوي. غلطنا. ودي خطيرة. وهيك كاسيس يتألق والدفاع يتألق. بس كده كانت الفيديو. متنساش اشتراك سنة. بس كده سلام. جالي متأسف.
بس كده، صلي على النبي. سلام.